بسكوت التمر الصحي الخالي من الجلوتين والسكر، بسكوته دايبه وناعمه وهشه جدا، بعمله مرتين في الاسبوع من كتر ما طعمه لذيذ وفي نفس الوقت بيشبعني لساعات طويله قوي. جربوا واحكموا انتوا بنفسكم في كميه الشبع اللي هتحسوا بيها مع قطعه واحده بس منه. وما تنسوش اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناه عشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. ويلا بينا على طريقه التحضير على طول. معايا اول حاجه في المقادير بيضه تكون واخده درجه حراره الجو، ودي بيضه حجمها صغير مش كبير. تاني مكون معايا وهو الزبده، زبده صفراء طبيعيه بدرجه حراره الجو. شايفين هي سايحه ازاي يا جماعه؟ لان الجو دلوقتي خلاص حر. 100 جرام، محتاجه 100 جرام من الزبده الصفراء الطبيعيه. طب ال 100 جرام دول قد ايه بالمعالق؟ ادي معلقه مليانه، 2 3 معالق مليانه من زبده صفراء طبيعيه. طبعا افضل زبده هي الزبده نيوزيلندي. ماشي. بعد كده هضيف طبعا فانيليا تكنسل ريحه الزفاره، وسكر دايت للتحليه حوالي معلقه مثلا كبيره، وممكن تستغني عنها خالص لان كده الحشوه هتبقى بالتمر. نقلب بقى الحاجتين دول مع بعض كويس جدا. بعد كده المواد الجافه معايا هو دقيق خالي جلوتين، دقيق الذره 120 جرام. 120 جرام قد ايه بالظبط؟ تعالوا اقول لكم برده بالمعلقه، معلقه الطعام العاديه، والمعلقه تبقى مليانه كده. ادي معلقه، 2 3 4 5 6، ودي ممكن نقول معلقه، يعني 7 معالق كبيره بمعالق الطعام العاديه من الدقيق. لكن طبعا يفضل في الوصفه ان انت تعمليها بالجرامات. 100 جرام من الزبده الصفراء الطبيعيه وقصادهم 120 جرام من الدقيق. وطبعا هنشوف واحنا بنشتغل هنحتاج تاني لدقيق ولا هي هتظبط بالشكل ده. بعد كده هضيف البيكنج باودر اللي هو معلقه صغيره ممسوحه، وابدا ان انا اقلب كل حاجه في بعضها. وانا بقول لكم ايه البديل لدقيق الذره في الوصفه. البديل يا جماعه لدقيق الذره هو دقيق الحمص ودقيق الرز. ماشي. وطبعا النوعين الدقيق برضو دول خاليين برضو من الجلوتين. طيب اللي عايز الوصفه تكون بالشوفان او بالقمح الكامل او بالشعير اكيد هتنفع، بس ممكن احتياج العجينه للدقيق يختلف. فيفضل لو انت هتستخدمي انواع دقيق زي الشعير والشوفان والقمح الكامل تنزلي بالدقيق تدريجي، لان هي كده الوصفه مظبوطه بالملي مع دقيق الحمص والرز والذره. تمام. الثلاثه دول نفس المقادير اللي انا قلتها بالجرامات. انما لو هتستخدمي شوفان او شعير او قمح كامل لان فيهم رده، فيفضل ان انت تنزلي بالدقيق تدريجي لان ممكن تحتاجي كميه اقل من الدقيق. بصوا معايا العجينه دي طبعا مش بتتعجن، انا مجرد قلبت كل حاجه بس في بعضها لغايه لما شكلت عجينه كده ناعمه وطريه تحفه وجاهزه للتشكيل حالا. يلا بينا نبدا تشكيل البسكوت. وانا هشكله على كيسه. خد كده قطعه من العجينه. بصوا نعومه العجينه يا جماعه بجد تحفه. نشتغل على قطعة من العجينة صغيرة عشان نعرف نتعامل معاها بسهولة. تمام. توسعي كده في العجينة شوية، تبتدي تحطي حشوة العجوة او التمر بتاعك يعني. واحاول ان انا اقفل كده العجينة بالشكل ده اهي. شايفين؟ كل الموضوع هتعمليه بالكيسة مش بايديكي. يا رب يكون واضح قدامكم. الموضوع بكيسة سهل جدا. لو في حتت كده فاضية خالص من التمر ممكن نشيلها خالص. بعد كده ببتدي اديها بصمة الشوكة. لو حابين، مش حابين بلاش، عادي براحتكم، بس هي بتدي شكل في النهاية لذيذ مش وحش. ومنها برضو بنفرد بيه العجينة بالشكل ده. بعد كده قطعيها بقى بالحجم اللي انت عايزاه كده. ده الشكل بتاع البسكوت خطير. رصي بقى على طول في صينيه مدهونه مسحه زيت. هعمل معاكم قطعه كمان من العجينه. بصوا انتوا لو حاولتوا تفردوها وتعملوها، بصوا هي ازاي بتتفرفت، صعبه جدا عشان دقيق الذره دي خالي جلوتين. نفس النظام ده مع دقيق الحمص ودقيق الرز. عشان كده التعامل بالكيسه اسهل بكتير، بس حاولي افردي بشكل مستطيل من البدايه يبقى اسهل لك بكتير. ابدا اخد حشوه التمر. ابتدي اقفلي الكيسه بتاعتك الناحيه دي على الناحيه دي، كله بالكيسه اهو.
اي تشققات بتحصل بالشكل ده سهل ان انتي تبطيها، لان العجينه ناعمه معاكي بتاخد وتدي، لكن تتعاملي من غير الكيسه صعب جدا. تمام، نبتدي نظبط شكلها بقى عشان نديها بصمه الشوكه ونقص. وده معايا بيكون الشكل النهائي للبسكوت. دلوقتي هدخله الفرن على درجة حرارة 180 في الرف الأوسط. ده يا جماعة بيكون شكل البسكوت التمر بعد خلاص ما طلع من الفرن. بصوا الشكل، البصمة موجودة ازاي فيه، تحفة، شكلها حلو قوي، اكنك بجد شارية حاجة جاهزة. الريحة ما اقدرش اوصفها من الزبدة. التسوية كلها على بعضها اقل من ربع ساعة. لما بياخد لون ذهبي كده اطفي الفرن وافتحي الشواية لمدة لحظات لغاية لما ياخد لون ذهبي من فوق الوش. عايزاكم بقى تشوفوا كده النعومة. بصوا يا جماعة، وصفة تحفة خطيرة، طعمها تحفة وبتدوب دوبان في البق. طبعا هستناكم تجربوا الوصفة لو عندكم المقادير بتاعتها وترجعوا تقولوا لي رأيكم في التعليقات. والله متأكدة هتنبهروا من الطعم الخطير لبسكوت التمر الدايب الناعم وفي نفس الوقت صحي. جربوا وقولوا لي رأيكم. وخلوني بقى في نهاية الفيديو كده افكركم بمجموعة من الوصفات اللي عملناها مع بعض في القناة باستخدام دقيق الذرة. اول وصفة وهي قرص الجبنة القريش باستخدام دقيق الذرة، من انجح الوصفات عندي يا جماعة في القناة، لغاية دلوقتي بيتبعت لي عليها تطبيقات اللهم بارك. تاني وصفة معايا وهي الكيك الاسفنجي باستخدام دقيق الذرة. الوصفة دي عالية بالبروتين، العجينة فيها بيض وفيها زبادي، فقمة في الشبع بجد، مش مجرد كيكة كده خفيفة وجميلة، لا كمان هتحسسك بالشبع. الوصفة اللي بعد كده محبي البسكوتات وهو بسكوت اليانسون الاقتصادي، من غير بيض ومن غير زبده ولا سمنه وكمان من غير سكر. سعراته قليله قوي علشان تقدري كالعاده تاكلي اكتر من قطعه تستمتعي عادي وانتي بتخسي يعني. الوصفه اللي بعد كده وهو معمول التمر باستخدام دقيق الذره، وصفه برضو اقتصاديه من غير زبده ومن غير سمنه، بيطلع دايب وناعم وخطير وسعراته قليله لدرجه ممكن تاكلي منه برضو اكتر من قطعه. طبعا هسيب لكم لينك وصفات تحت في صندوق الوصف، لو مش بتعرفي توصلي له قولي لي عايزه انهي وصفه بالظبط وهبعتها لك لغايه عندك بلينك كده تتفرجي على الوصفه على طول. واشوفكم مع فيديو جديد، مع الف سلامه.